بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ واقع محمد مع les méthodes numériques appliquées destinées aux étudiants de licence de énergie renouvelable. دونك شفنا في الفيديو السابق هو لا ميثود دو ال اي. اليوم نشوفوا حالة خاصة من لا ميثود دو ال اي هي لا ميثود دو تشولسكي. قبل ما نبداو في لا ميثود دو تشولسكي عندنا سيرتان كونديسيون ما نقدروش نابليكيو ديريكتومون هاد لا ميثود بور ريزودر لو سيستيم ا اكس ايكال بي الا اذا تحقق بعض الشروط. لازم تكون سي ا اي سيميتريك، لا ماتريس تكون سيميتريك. sa décomposition s'écrit, la décomposition est L fois L transposé, donc L fois L transposé. On suppose en plus que A est défini positif, qu'on a la matrice définie positive. Qui me fait première année de matrice, la matrice A définie positive. On rappelle, mais on rappelle la matrice définie positive. Équivalent x transposé fois ax est supérieur à 0, quel que soit le vecteur x. X, le vecteur x transposé fois ax est supérieur, quel que soit le vecteur x. Je vais la matrice définie positive. Ou là, toutes les sous-matrices principales ont des déterminants positifs. Ou là, les sous-matrices principales ont des déterminants positifs. La matrice définie positive. On montre alors que le pivot de l'élimination de Gauss sont strictement positifs. Mais les pivots, l'instrument de la méthode d'élimination de Gauss, sont positifs. Surtout diagonale. Diagonale principale, les élémentaires diagonales, doivent être positif. Donc L fois L suffit sans permutation, décomposition régulière de Chomsky, on détermine les éléments de L. Les éléments de L. Donc هذه هي A. A راح نحولوها تساوي L fois L transposé. Donc هذه هي L transposé نتاعها هي هذه. الجدار تاع لا ماتريس L fois L transposé إيكال هذا لا ماتريس. ومن بعد واش راح نديرو؟ A تساوي A1 لأنه لا ماتريس حلتناها كيما هنا. لا ماتريس تاعنا A تكتب بالشكل هذا كيما شفنا من قبل. لا ماتريس A ال A يقال A1 يعني واش يقابل لا ماتريس بار انالوجي بالمطابقة. وهذه لا فورميل جينيرال كيفاش نجبدو ال اي جي. هذا تصلحنا في لا بروغراماسيون. نديرو اكزامبل سوا لو سيستيم هذا سويفون تاعنا. السيستيم هذا نحولوه ا اكس يساوي بي بالشكل هذا 4 2 ناقص 1 هنا البيس تاع 11 7 طري بيان. دونك الأ تساوي ال فوا ال ترانسبوزي تساوي هذه وتساوي هذه. دونك راح نديرو المطابقة ما بين هذه وهذه. ال ان او كاري يساوي 4 ال ان فوا ال ان 2 يساوي 2 وهذا يساوي موان 1. ونحاولو نجبدو لي زيليمون هادو الكل بنفس الطريقة. راح نلقاو ال يساوي هذه القيمة وال ترانسبوزي هو استنتاج. دونك 2 1 ناقص 1 2 يعني لا كولون هذه تولي لا لين، لا كولون هذه دوزيام تولي لا لين هذه دوزيام إتسيتيرا. دونك تحصلنا على ال فوا ال ترانسبوزي. الخطوة الأولى نديرو ال هذه فوا إيكغيك يساوي بي ونتحصلو على إيكغيك 1 إيكغيك 2 إيكغيك 3. الخطوة الثانية ال ترانسبوزي فوا إكس يساوي إيكغيك نتحصلو على إكس. هذا هو الحل تاع السيستم تاعنا أ إكس يساوي بي إكس 1 إكس 2 إكس 3. والديترمينون تاع A هو L1 fois L22 fois L33 الدياغونال تاع لا ماتريس L1 L22 L33 او كاري نتحصلو. هذا هو الديترمينون اوتوماتيكمون. إذن دونك هذه هي باختصار لا ميثود دو تشولسكي اللي هي حالة خاصة من لا ميثود دو من لا ميثود بار ديكومبوزيسيون ال اي.
أتمنى إن شاء الله تكونوا فهمتوا، وهذه هي إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.